اهلا بيكم في حلقه جديده من مطبخ كيوت. النهارده هنعمل صنف جديد من الفراخ. المكونات اللي هنستخدمها: صدور فراخ متقطعه، ربع كوبايه صويا صوص، ربع كوبايه عسل، ربع كوبايه كركم، قرنفل، ثوم مفروم، وملح وفلفل. دلوقتي هنتبل الفراخ. نحط الفلفل والملح وهنقلبهم. ودلوقتي هنسيبهم يتبلوا ونجهز الصوص. نحط صوص الصويا والعسل والكركم القرنفل واخر حاجه الثوم. دلوقتي هنقلبهم. وهنجيب صينيه عشان نبتدي نحط عليها الفراخ. دلوقتي هنحط الفراخ ونحط عليها الصوص. وهنقول لماما تحطه لنا للفرن لمده 30 دقيقه ونرجع. ده شكلها بعد ما احنا طلعناها من الفرن. مش قادره اقول لكم ريحتها حلوه ازاي. اكيد طعمها هيبقى حلو، واحنا ممكن نضيف لها بصل اخضر لو عايزين. كده نكون خلصنا حلقه النهارده. يا رب تكون عجبتكم. باي باي.